سالو مي شيغ زلاف، كنتمنى تكونوا بخير. دونك اليوم خدمت معكم نموذج ديال الامتحان، هذا اخر امتحان يعني الفرض الاخر في الدوره الاولى بالنسبه للتلاميذ اللي بداو باوشون ولا التلاميذ اللي بداو بلا فيسال. بجوج بغيت نقول لكم بلا ما كيهمش شنو هو التكست. دابا نعطينا نموذج ديال التكست، ولكن خصك ضروري تشوف الطريقه ديال الاسئله اللي كتحط ديال النص، ما حيت هو اصلا عندنا كاتب واحد اللي هو غيدو مو باسون، وتشوف لا لونغ الاسئله ديالهم. يعني مثلا هاد الامتحان ديال لا فيسيل ولكن انت باغي اونشون، تشوف دوز بعدا لا لونغ. الا ما كانش هامك التكست تبع في اللونغ، شوف القواعد كيفاش يتحطوا، حيت نفس القواعد قريتوهم بجوج، نفس القواعد. قريتو لينونسياسيون، كاركتيريزاسيون، الفيغور دو ستيل، شون ليكسيكال، لي ليان لوجيك، لي بروسيدي دو ريبريز، قريتو كلشي يعني بجوجكم. اذا على الاقل بحال لي هذا التكست ما كيهمكش حيت قال لكم استاذ نحط اوشون، ولكن لونغ هو النيت، نفس القواعد ديال لونغ غتتبع فيهم. كيبقى اوشون نولي نعاود نخدمو. يلاه دابا كنوجد عاوتاني امتحان ديال اوشون حيت كياخذ لي وقت في البيسي. دونك دابا تبعوا معايا نقرا له التكست نشرحو. خديت واحد الجزء من واحد ليكستري من لا فيسيل، من القصه ديال لا فيسيل، ونشوفوا لي كيستيون اللي ممكن طرحوا. Tout à coup, le tambour roula dans la cour devant la maison. هنايا هادي باش كانوا هما جالسين كياكلوا، هادي من وراء لا سياسيون انيسيال. هاد ليكستري اختاريتو من وراء سالات البدايه، هادشي باش غادي يجي يعلم هذاك البراح بلا راه البسطام طاح. هادي هي الفقره. tout le monde aussitôt fut debout، كلشي كان كياكل في داك لوبيرج، كلشي ناض sauf quelques-uns différents، ما عدا كلشي ناض كيجري ما عدا واحد لانديفيرون يعني ما مسوقينش. et on courut à la porte، بداو كيجريو لابورت هذوك الناس اللي ناضوا، او فينيتر شي كيطل من الشراجم شي كيطل من البيبان. لا بوش انكور بلين اي لا سيرفييت ا لا مان، يعني فمهم باقي عامر بالماكله وشادين داك السيرفييت الفوطه في يديهم. après qu'il eut terminé son roulement، من بعد ما سال هذاك البراح هذاك لو غولمون يعني الضرب ديالو، لو كريور البراح le crieur public lança d'une voix saccadée scandant des phrases à contre-temps. يعني هذاك البراح اللي كيبقى يقول واسمعوا الجماعه كيسكت واحد شويه، ارجي جبت لكم خبار، عشان كيضرب شويه ويقول يعني ماشي غادي كيسرسب الهضره متابعه، هي هذه الهضره متقطعه باش يلاه كلشي يسمع ما بين وحده وحده. الناس كتزيد يلا كتنوض يلا كطل من الشرجم. دونك هنايا كيعطيونا غير لا ديسكريبسيون. Il est à savoir aux habitants de Goderville، donc يقول لهم يعني أحيطكم علما يعني الناس ديال Goderville، et en général à toutes les personnes présentes و en général بصفة عامة كاع الناس اللي حاضرين او مارشي. يعني كاينين الناس اللي حاضرين في غوديرفيل اللي هما من تما من داك الساكنه، وكاينين الناس اللي جاو من بلايص اخرين للمارشي. qu'il a été perdu ce matin، انه ضاع هاد الصباح هذا sur la route de Beuzeville، la route de Beuzeville يعني في الطريق ديال بوزفيل entre 9h et 10h، ما بين حوالي يعني كيعطي بالديتاي شنو طرا ما بين 9h et 10h. ان بورتفوي يعني بسطام اون كوير نوار، راه طاح واحد البسطام يعني بالريح كيدور وكيقول راه طاح واحد البسطام. كونتونون كيحتوي على 500 فرون اي دي بابيي دافير، يعني شحال فيه ديال الفلوس والوراق ديال الخدمه. اون ني بريي يعني كنرجوكم نتوسل اليكم de le rapporter à la mairie، ترجعوه لا ميري. لو مير هو العمده البلديه. ان كونتين او شي متر فورتوني اولبريك، يعني ولا ترجعوه لمتر فورتوني اولبريك دو مانورفيل. il y aura 20 francs de récompense، اللي رجع تكون عنده 20 فرون يعني 20 فرنك ديال ريكومبونس مكافاه. هادشي اللي قال. puis l'homme s'en alla، صافي وداك البراح لو كريور بوبليك مشى. on entendait encore une fois au loin لي باتمون، يعني مشى ولكن باقي هو دازي من حدانا كيقول هادشي وغادي وكيقول يعني صافي بدينا كنسمعوه او لوان غادي من بعيد. لي باتمون داك الضرب سور دو لانسترومون، لا فوا افيبلي دو كريور، لا فوا بدا كينخافض مابقاش كيتسمع مزيان يعني صافي دابا داز بعاد على داك البلاصه. alors on se mit à parler de cet événement. اذا ملي مشى دابا الناس بدات كتهضر، اللي كان جالس معاهم حتى متر اوشكار بداو كيهضروا اللي كانوا كياكلوا وشنو بداو يعني كيهضروا على بزطام طاح الفلان غادي يلقاوه ما غاديش يلقاوه. en énumérant les chances qu'avait maître ou le بريك، يعني كيقولوا زعما شحال واش غادي يلقى الحظ لا كان عنده الزهر. de retrouver et de ne pas retrouver
sans portefeuille يعني يلقى ولا ما يلقاش البورتفوي ديالو. et le repas s'acheva صافي سالات الوجبه. on finissait le café quand وسالاو القهوه quand le brigadier de gendarmerie parut يعني واحد جا من لا بريغاد يعني من جندار parut sur le seuil جا وقف في العتبه لو سوي يعني العتبه. il demanda وسول il demanda يعني واحد جا وما كياكلو سالا وجا البراح من بعد جا واحد من لا بريغاد سول شنو قال maître Oshkorn de Britannie est-il ici maître Oshkorn de Britannie est-il ici واش maître Oshkorn كاين هنا. maître Oshkorn assis à l'autre bout de la table كان جالس هو في داك الجهه من القنصلي من اللي ديال الطبله. ريبوندي قال مي فوالا هنا. دونك هنا كتشوفوا عندنا سوبريسيون دي مو داك فوالا مكتوباش كامله كيبين بلي عندنا لونغاج فاميلي الهضره الدارجه. قال المهم هنا مي فوالا. et le brigadier reprit ولا عاود هذاك لو بريغاديي شنو قال له maître Oshkorn voulez-vous avoir la complaisance de m'accompagner à la mairie. هنا قال له واش تبغي يعني ماشي واش تبغي كيتشاور معاه ولكن هضر معاه بهادي بوليتيس. قال له واش تمشي معايا ما كومباني ترافقني على لا ميري يعني استدعاو في لا ميري. مسيو لو مير مسيو لو مير يعني العمده ولا داك الرئيس ديال البلديه voudrait vous parler بغى يهضر معاك. le paysan surpris الفلاح surpris الفلاح هو ميتر اوشكورن inquiet تقلق توتر avala d'un coup son petit verre يعني شرب في دقه واحد الكاس اللي كان شادو في يدو شربوه في ان كو يعني في دقه واحده. se leva ناض et plus courbe encore que le matin. courbe يعني غادي ظهره مقوس حيت هو ديجا كيعاني من روماتيزم يعني نايض ما قادش يزيد car les premiers pas après chaque repas حيت داك الخطوات الاولين من كل ملي كتكون جالس يلاه كتجي تنوض ما كتقدرش. était particulièrement difficile زعما داك الخطوات الاولين كتكون جلاس وكيجي تنوض كيكون داك لي با الاولين difficile. il se mit en route en répétant مشى معاه غادي في الطريق وكيقول me voilà يعني هنا et il suivit le brigadier ومشى مع لو بريغاديي باش يمشيو لعند مسيو لو مير. دونك دابا هادشي اللي عندنا في لو تيكست. ما عرفتش واش طولت عليكم في التكست لا ماشي مشكل حيت اصلا دابا في السانكيام ولاو كيعطيوكم لي تكستوال. نشوفوا دابا لي كيسيون ديال كومبريهنسيون اسئله ديال النص. لا بروميير كيسيون كيل اي لوتور دو سو تيكست شكون هو الكاتب ديال هذا لو تيكست هذا. وخصكم تعودوا على هاد لي كيسيون كتحطوا ديما شكون هو الكاتب. وديجا انا عاطيه واحد لافيش فيها الكاتب ولا دات ديالو وشنو كتب وكيفاش وفوقاش خرجت هادي والوفاه ديالو. عاطي بزاف المعلومات على لافيسر يعني قبل ما تقرا بزاف المعلومات اللي يحتاج داك لافيش خليها لي في كومونتير نصيفط له ليان. اون كيل دات ايتيل ديسي وشنو وفوقاش توفى يعني لا دات ديال ماشي نيسونس ديال لو ديسي يعني الوفاه ديالو. دونك عندنا لوتور هو غيدو موباسون ولا مور لو 6 juillet en 1893. situe l'extrait dans son contexte. هاد السؤال هذا كيتحط ديما في الامتحان وهو اول سؤال غيكون عندكم زائد انه اول سؤال كيكون في الجهوي ديال السيزيام. واخا تقول الجهوي بعيد ولكن غيتحط لكم نتوما عندكم 3 ديال لي رومون لا بوطا ميرفي انتيغون وعندكم لو ديرنيي جور دان كونداني. اذا ملي غيتحط لك هاد السؤال هذا اكيد انك غادي توحل. علاش؟ حيت انت خصك تكون ضابط كل شابيتر يعني الريزومي ديال كل شابيتر ديال مثلا لا بوطا ميرفي. حيت هو شنو هذا السؤال سيتوي ليكستري دون سون كونتكست يعني سيتوي ليكستري. شوف بالعربيه نتوما راه كتقراو هذه بالعربيه ديال غتحدد فين جا يعني غتحدد المكان وتحدد الزمان وتحدد هذا ليكستري هذا اللي انت كتقراه فين جا. يعني نتايا عطاوك واحد مثلا شابيتر 9 من لا بوطا ميرفي ويقول لك سيتوي لو باساج قول لي هذا الباساج فين جا. انت ملي غتقراه خصك تعرف انت حافظ خصك تكون عارف كل شابيتر الاحداث ديالو الرقم ديالو باش ملي يحطوه مثلا غتقول هذا الشابيتر هذا سيتوي لو باساج يعني سيتوي ليكستري في الكونتكست ديالو. كونتكست يعني شكون لوتور ديالو عيطاك هو باراغراف ياك
وانت خصك تعرف هاد الباراغراف هادي واش ديال لا بوط ا ميرفي. مثلا الا كانت مكتوبه لوتور لا بوط ا ميرفي، عرفتي زعما احمد الصفراوي، غتجي تبدا من الاول، غتقول هاد الباساج هذا ديال لا نوفيل رياليست، تبدا من الاول كتعرف. يعني خصك واحد العبارات تكون حافظهم. ديجا انا خادماهم مع السيزيام شحال هادي، ومازال غادي نخدمهم معكم ان شاء الله باذن الله العام الجاي ملي توصلوا للسيزيام. نبدا معكم البروغرام من الاول ديال لي غومو بثلاثه، ونبقاو غادي شويه بشويه، والخدمه ممكن ما يدار العام الجاي بزاف ديال الجهويات. ما علينا، طولت عليكم. نعطيكم اكزامبل ديال الجواب ديال هذا. اذا شنو كتبت؟ سو باساج، يعني هذا الباساج اي ليكستري، يعني هو مقتطف دو لا نوفيل رياليست لا فيسيل. يعني اللي حطوك في الامتحان خصك تقول سميه الرومون اللي عندك ولا لا نوفيل، وتعطي لوتور ديالها دو غيدو موباسون. صافي عطينا هاد المعلومه الاولى. شنو كنقولوا دابا؟ سو تيكست فيان جوست ابري. شنو كدير انت باش تسيتوي لو باساج؟ تقول هاد الباساج فين جا؟ شنو كدير؟ خصك تقول الباساج اللي قبل منه. مثلا الا كنا عطاوكم لا بوطا ميرفي شابيتر 9، غتقول الباساج اللي قبل منه 8 وشنو كان فيه الريزومي ديالو، ها علاش كان كيدور، وفي هاد الشابيتر اللي هو 9 ها شنو فيه. بحال هكا سيتوي الباساج، كتقول هاد الباساج ديال اينا نوفيل، شنو سميت لا نوفيل، شنو سميت لوتور، كتقول الباساج اللي قبل منه وعطاتني الريزومي ديال هاد الباساج اللي هذا. يعني باش نعرفك راك عرفتي انت فين جا. تقول لي راه جا قبل منه الشابيتر 8 ها شنو كان فيه وشنو كان فيه، ودابا حنا في الشابيتر 9 ها شنو فيه وشنو فيه. اذا هنايا سو باساج اي ليكستري دو لا نوفيل رياليست لا فيسيل، عطينا سميتها دو غيدو مون باسون. سو تيكست فيان جوست ابري كو ميتر اوشكور، يعني نعطي قبل هاد لو باساج هذا. دابا كانوا جالسين كياكلوا في هاد الباساج وجا البراح هادي، ولكن قبل شنو كان؟ اذا قبل شنو غنقول؟ شنو كان قبل؟ دونك قبل كان ميتر اوشكون غاماس ان بو دو فيسيل، هز داك الطرف ديال الخيط، سو لي زيو دان بون غولي مالوندان، شافو مالوندان افيك لوكيل il est fâché، اللي كان زعما مدابز معاه. هادشي اللي كان قبل. وغنقولوا في هذا الباساج هذا اي دون سيت اكستراي، وفي هذا لو باساج هذا دابا اللي كنقراو حنا دابا، ان كريور بوبليك، يعني كنعطي الريزومي ديالو شنو وقع. ان كريور بوبليك يعني واحد البراح في سافوار كو كيلكان ا بيردو سون بورتفوي، يعني قال الناس ان شي واحد نسى لو بورتفوي ديالو. اي ميتر اوشكورن اي كونفوكي شي لو مير، وعيطوا باش جا داك من لا بريغاد، عيط الميتر اوشكورن. صافي عطيت الاحداث باختصار. دونك شوفوا دابا معايا باسون لا كيسيون 3 كي بارل دون سيت اكستري. شكون اللي كيهضر لينا في هذا الاكستري هذا؟ دونك شكون اللي كيعاود لينا وكيحكي؟ لو ناراتور، اللي هو ماشي بيرسوناج برينسيبال كيحكي لينا، لو ناراتور الراوي. لا كيسيون 4 دوني ان تيتر كونفينابل ا سيت اكستري، عطي عنوان مناسب لهذا الاكستري هذا. دونك انا باش نشوفكم انكم كاينين ومركزين معايا، ما غاداش نعطي انا عنوان. شرحت لكم الاكستري وعطيتكم هذاك الباساج كيفاش شنو فيه والاحداث شنو كاين. عطاوني نتوما دي تيتر، وانا احسن عنوان غادي نطلعوا في، يعني غادي نطلعوا نبينوا في الكومونتير، يعني يكون هو اول في الكومونتير، اول كومونتير عندي احسن عنوان. وغنقول هذا العنوان هذا مزيان، يعني اللي فهم هذا الشيء بالدقه هاد لو تكست هذا. يعني بغيت نخدمكم شي شويه معايا. دونك تنادم معايا الحال، انا غادي نعطيكم عنوان حيت كاين اللي يقدر ما يعرفش، واللي عارف يخلي لي لو تيتر، ولا كان زوين نخليه في لي كومونتير. المهم هذا العنوان لا كونفوكاسيون دو ميتر اوشكون، يعني استدعاء ميتر اوشكون. هذا كعنوان اقتراحي انا، وكل واحد يدير اقتراح اللي بغا ويخليه لي في لي كومونتير. دونك دابا ندوزو لي كيسيون ديال لونغ. ريليفي لادجيكتيف كي سينيفي، نستخرج منين؟ من النص باينه. نون كوريو، شنو هو لادجيكتيف اللي كيعني ليا نون كوريو؟ شنو هي كوريو؟ هي شي واحد فضولي. نون كوريو يعني ماشي فضولي، شي واحد ماشي فضولي. منين نجبدها؟ دون لو بروميير باراغراف، من الفقره الاولى نجبد شي كلمه كتعني ليا شي واحد ما مسوقش. دونك حنا رجعنا لو تيكست نشوفوا لو بروميير باراغراف، هي هذه الكلمه انديفيرون. قال لك كلشي ناض كيجري وكلشي كيطل من غير واحد صوف كيلكو زانديفيرون، من غير وحدين يعني هامل ما مسوقش، يعني نون كوريو. دونك هذا هو لادجيكتيف اللي كيعني ليا شي واحد ماشي فضولي، اما لا كان فضولي هي كوريو. دوزيام هنا لا كيسيون 6 ريليفي ان باساج دو سيكون باراغراف، نستخرجوا واحد الفقره ولا باساج، واحد المقتطف من سيكون باراغراف، من الفقره الثانيه، كي سينيفي اللي كيعني ليا كيليا دون لو مارشي دي جون دو غوديرفيل اي دي جون دايور. يعني نجبد من الفقره الثانيه عباره ولا هذه اللي كتعني ليا بلي راه كاينين الناس في السوق
من هما الاصل ديالهم منين من غوديرفيل، وكاينين شي ناس اخرين ماشي غير يعني المارشي ما جامعش ليا غير الناس ديال غوديرفيل ولكن حتى شي وحدين اخرين. اذا نرجعوا حنايا للتكست ونشوفوا فين هي الجمله اللي كتبين. دونك هي هذه باش جا لو كريور بوبليك جا داك البراح بقى كيقول لهم il est à savoir aux habitants de Goderville et en général à toutes les personnes présentes وبصفه عامه كاع الناس يعني الناس ديال غوديرفيل و toutes les personnes présentes اللي حاضرين او مارشي. اذا هاد الجمله هذه شنو كتبين؟ كتبين بلي راه المارشي مخلط فيه الناس ديال غوديرفيل وفيه بزاف الناس عادي كاي سوق الناس كتجيلو من بزاف ديال النواحي. دونك هذه هي لا فراز اللي كتبين نجيو نكتبوها هنايا à toute personne présente. خليت لكم هنا نقاط يعني المهم باش ما نكتبش بزاف. relevé du troisième paragraphe une anaphore. نجبد من troisième paragraphe الفقره الثالثه anaphore. شنو هي دابا anaphore؟ anaphore هذا من درس ديال لي فيغور دو ستيل، والدرس ديال لي فيغور دو ستيل درتو اللي فيه لا كومباريزون ميتافور هيبربول يعني هاد الدرس هذا انا درتو وشرحتو ودرت تمارين درتو في بزاف ديال لي فيديو. اللي ما فاهمش الدرس ديال الفيغور دو ستيل خلي لي كومونتير نصيفط ليه باش يفهم لي فيغور دو ستيل كاملين. دابا حنا دايرين نموذج ما فيهش لي فيغور دو ستيل قال لك جبد لي انافور. دونك انا نوريها لكم هنايا في لو تيكست ونشرحوا شنو هي انافور. دونك هي ديري دسترت عليها شنو عندنا متر اوشكورن دو بريطاني اتيليسي متر اوشكورن عاوتاني عاود لينا متر اوشكورن. لانافور هي لا ريبيتيسيون هو التكرار في الاول ديال كل جمله. عندنا متر اوشكورن سالينا الجمله عاودنا بدينا بها دونك هذا هو لانافور. لا كيسيون 8 كيل سون لي طون دي فيرب دون لو تيكست. هاد لو تيكست هذا شنو هما لي طون دو فيرب يعني الازمنه فاش مصرفين الافعال. نقدروا نلقاو مره فيتور مره بريزون على حسب لا كان ديالوج مره هادي مره هادي ولكن حنا كنشوفوا ديما لو طون دومينون هذاك الطون اللي بزاف اللي مهيمن اللي كاين عندنا بزاف وكيتعاود غير هو والاحداث تقريبا غادا دايره عليه. دونك لو طون عندنا هو لو باسي سامبل. هاد لو باسي سامبل كا كونجوغيزون حتى هو ديجا خدمت لو باسي سامبل كيفاش تكونجوغيو. عطيت لي طون دو ريسي لي فالور ديال لامبارفي دو باسي سامبل. اللي يحتاج اي حاجه خليها لي في كومونتير نصيفطلو اللين. دونك دابا ندوزو السؤال لا كيسيون 9 observez les phrases suivantes et dites qu'est-ce que vous remarquez. شوفوا هاد لي فراز قال لك observez لي فراز وقول شنو لاحظتي. وعندنا لتحت شوفوا لي كيسيون اللي عندنا لتحت عندنا ا و بي و سي يعني غنجاوبوا على 3 ديال لي كيسيون. وهذا هو الدرس ديال لا كاركتيريزاسيون بالنسبه اللي قاري لا كاركتيريزاسيون ولا اللي ما قاريهاش هذه فرصه باش يعرفها. هذا لا كاركتيريزاسيون عطيتكم فيها تمرين. المهم حنا نشوفوا بعد الجمل. لو بوفر اوم في دون اون بيتيت تواليت. دونك هنايا شنو عندنا بيتيت هي اللي مصطلح عليها هذا ادجيكتيف نعت ياك. حنا نشوفوا لي فراز وعاد ندوزو للاسئله. لو فيلم داري بوتر يعني هاري بوتر تري intéressant. La maîtresse paraît souriante et détendue après les vacances. هنايا شنو مصطلحنا لنا لي زادجيكتيف نعت ياك. وحنا خصنا نقولوا لا كاركتيريزاسيون يعني واش عطاونا واحد الكاركتيريزاسيون باش بادجيكتيف عطاونا لنا بارتيسيباسي. هذا الدرس ديال الكاركتيريزاسيون حتى هو شرحته حتى هو شرحت القاعده ودرت فيها تمارين وامثله وتصحيح. اللي ما فاهمش الدرس يخلي لي كومونتير نصيفطلو اللين ديال الدرس هذا. دونك هنا لوم او شابو نوار حنا غنجاوبوا عليهم وتعرفوا شنو هي لا كاركتيريزاسيون. هي ملي كنبغي نعت باش كنعت ما كنعتش غير بادجيكتيف. هذا هو الكاركتيريزاسيون. اما نقدر نعت بادجيكتيف نقدر نعت بنو كومبليمون دو نو نقدر نعت مثلا ب بارتيسيباسي نعت بفيرب ديتا على حسب الحاله وعلى حسب الجمل. اذا هادو هما الجمل ديالنا. غادي نشوف دابا لي كيسيون ونشوف كل جمله شنو هي الكاركتيريزاسيون اللي استعملنا فيها. واش استعملنا ادجيكتيف واش استعملنا هذه حنا نشوفوا. اول سؤال بعدا قال لك كيسكو فو ريماركي او نيفو دو سي فراز. اش لاحظتي على هاد الجمل هادو كاملين؟ شنو الملاحظه اللي تقدر تقول لينا يعني في هاد لي فراز كاملين شنو لاحظت؟ عندنا دي زادجيكتيف ولكن شنو الملاحظه؟ اذا لا ريبونس لي سي فراز يعني هاد الجمل بسته فيز توت ا ديكريغ. يعني شنو لاحظت انهم كلهم الهدف ديالهم اننا نوصفوا ديكريغ نوصف مي شاكون دون فاسون ديفيرونت. يعني كل وحده عندها واحد لي بروسيدي لينغويستيك مختلفين. يعني كل وحده باش نعتنا حنا نعتنا درنا لادجيكتيف ولكن كل زعما درنا لا ديسكريبسيون ولكن كل وحده وباش نعتناها. شوفوا معايا لا كيسيون بي قال لك كيل لو بوين كومان اونتر
elle شنو هي الحاجه المشتركه بيناتهم هي لا ديسكريبسيون. و اسكيل ساجي دون ناراسيون واش هادشي كيهضر على ناراسيون حكي انني كنحكي هنايا لا ديسكريبسيون il s'agit d'une description هادشي راه كنوصفوا به ياك ماشي لا ما كنحكيوش حنا كنوصفوا. دابا غنعطيكم في كل جمله الكاركتيريزاسيون باش وصفت كل جمله شنو استعملت واش ادجكتيف واش هادي واش يعني نجاوبوا عليهم يعني كل جمله شنو هي الكاركتيريزاسيون اللي استعملت فيها. انا ما عطيتش كاع السؤال مكتوبه فيه كاركتيريزاسيون ولكن ملي الاستاذ كيعطيك بهذه الطريقه اذا راه كيقصد لك الدرس ديال لا كاركتيريزاسيون. اذا دابا شوفوا معايا لا فراز 1. Donc la première phrase, le pauvre homme vit dans une petite toilette. Donc la description s'effectue par le biais يعني من خلال adjectif épithète. يعني وصفنا بadjectif وكنحدوش épithète ولا attribut. Deuxième, le film d'Harry Potter est très intéressant. Donc le film d'Harry Potter est très intéressant. هنا عندنا intéressant adjectif attribut ديال caractérisation. La maîtresse paraît souriante يعني تبدو مبتسمة et détendue يعني مرتاحة après les vacances. Donc هنايا التخوازيام عندنا وصفنا من خلال البارتيسيب باسي. هنا شنو عندنا البارتيسيب بريزون والاخرى بارتيسيب باسي ولكن بجوجهم كيعطيونا الدور ديال الادجكتيف هما بجوجهم عطيونا الدور ديال اتريبيو. كاتريام لوم او شابو نوار اي تان تيروريست. هنا كومبليمون نعتناه قلنا او شابو اذا وصفناه باش كومبليمون دو نو يعني بار لا بريبوزيسيون او. لو جاردينيي كيلتيفا دي شون فلور. هنايا عندنا شنو كومبليمون دو نو. عندنا الكلمه الثانيه هي الثانيه هي فلور ولكن هنايا عندنا كومبليمون دو نو سون بريبوزيسيون بلا داك البريبوزيسيون اللي هي او. La mère rassurée autorisa son fils à voyager avec ses amis. هنا la mère rassurée. اذا هنايا عندنا وصفنا la mère ولكن درنا هنايا شنو rassurée باش بلادجيكتيف يعني بارتيسيب باسي. هذا جا بارتيسيب باسي ولكن on a position. كيفاش هنايا عندنا بعدا في لي زادجيكتيف عندنا ادجكتيف ايبيتات وعندنا ادجكتيف اتريبي وعندنا ادجكتيف ابوزي. شنو هي ابوزي؟ هو اللي كيجي ما بين دو فيرغول كيجي يعني الوسط جوج ديال لي فيرغول. دونك هنايا عندنا اخر سؤال ريليفي دو باساج نستخرجوا من هذا لو باساج اللي قريناه هذا لو تيكست اون فورمول دو بوليتيس. فورمول دو بوليتيس عباره ديال المجامله يعني عباره ديال الاحترام. دونك هنايا كان قال هذاك اللي جا من لا بريغاد شنو قال له voulez-vous avoir la complaisance de m'accompagner à la mairie. اذا ماشي قال له يلاه تبعني وامرو ولكن قال له voulez-vous. اذا باش نعرف انا بوليتيس احترام كنستعمل لانفيرسيون سوجي كنهضر مع الشخص بفو. اذا كندير واحد العباره ديال المجامله. دونك هادشي اللي كاين في الامتحان وكنتمنى تكونوا فهمتوا.